ونص الدوسي ديال جلوبال مابير. نص الدوسي ديال جلوبال مابير كنلونسي هاد لابول هادي جلوبال مابير. دونك il est installé في داك الدوسي، il est installé. C'est un piratage quoi. Voilà. دونك نورمالمون دابا نقول له اوبن، نمشي نجيب داك الفيشي KMZ اللي صيفطو. دونك بالنسبه لي انا ديك الوقيته قلت لي ديليميتيت هاد لو فيشي، هادي غير ان فوتو ماشي لي ليميتيت لا زون هي هادي. Alors هنا on vérifie la projection. Bien sûr, حنا في المغرب c'est le datant de الشيش. Les coordonnées UTM, l'unité le mètre. On vérifie هاد لي. إلا ما خرجتليش هاد لابار tools configuration projection سي يخرجوا لي هاد لي. راكم شفتوا هادشي في الجيس. دونك هذا سي فيشي KMZ. دونك ليتاب سويفونت كون كنا كونيكتي ديريكتومون كنعيط لازون كيعرفها بهاد لي كوردوني هادو. راكم تشوفوا هنا واحد لا لين ياك بانت ما بانتش. اجي تشوف، اجي انت ريسبونسابل اجي تشوف يتيقوك، اجي تشوف. هاي واحد لا لين بعدا راك شايف. دونك هذاك هي الاخر لو كونتور اللي درتو انا في معليش ما بانتش ماشي مشكل. دونك كنا كونيكتي صافي لا زون نجيبها بها بلو ام ان تي ديالها وبلا فوتو ساتيليتير. دونك هنا غادي كنا كونيكتي داونلود هاد تيليشارجي SRTM. هاد النوع ديال لي بريز هادي سي اون ميسيون امريكان اللي كتندار شاك ديزون كيشدو. قريتو عليه درتهم شويه هاد لي SRTM درتهم. دونك هادو واحد لي بريز de coordonnées américaines qui produisent les MNA, le modèle numérique des altitudes. La résolution عليها global mapper très haute résolution شي حاجه واعره يعني، ولكن global mapper il est payant pour ça il est payant. كنا ماشي بيلاتير ما تقدرش تيليشارجيهم impossible. دونك هنا on n'est pas connecté. دونك انا وجدتهم لكم، انا سيت فيشي اللي درتو لداخل جمعتهم وسجلتهم. لكن غادي نقول لكم شنو. دونك نتوما الا مشيتو درتو ان زون دابا راك تسجيل راه كاين من هنا كيتشارجيو لو ام ان تي لو موديل نيميريك واحد لي ريزوليسيون عاليه تري بون ريزوليسيون. ومنا نشارجيو لا فوتو كوريسبوندون لا فوتو ساتيليت هذيك اللي كنا نجيبوها في ايبان، نكوليوها مع لو بروجي ديالنا. دونك كتشارجيو الام ان تي اللي غادي يكون هما لي كوردوني اكس واي زد
هذا غير اون فوتو، ولكن الى تري كلار ديالنا. اوكي دونك نبروت كونيكسيون، انا غادي نسد هادي وغادي نفتح داك لو فيشي اللي هذا اللي عندكم بغيتو تخدموا به ديريكتومون. فيه لو ام ان تي كولي مع لا فوتو، على فوتو ساتيليتير، و لو ام ان تي اس ار تي ام هذيك ديال ديك لا ميسيون امريكان. اوفرير بالنسبه ليا بحال الا راني شارجيتهم من الانترنت، انا غير راني مسجل. واش فهمتوني؟ راه ها واش غادي تشارجركم، ولكن نتوما غادي تشارجركم ديريكتومون. وكان درنا لو كونتور على اون ريجيون خلاص تشارجا، اون ريجيون اخرى ولكن افيك اون كونيكسيون. الوغ هنا غادي نديتيرمينيو لي كاركتيريستيك هيدرولوجيك ديال لو تيران، باسين فيرسون ديالو افيك لي كالكول ديالهم، لي سيرفاس ديالهم، لي بونت ديالهم، لو ريزو هيدروغرافيك ديالهم، éventuellement s'il y a des dépressions فين غادي تجمع الماء، من هو غادي يجي الماء. كاين دي ديبرسيون ناتورال كيكونوا كبار كيجمعوا الماء بزاف. دونك تو لي كاركتيرستيك كون بو تيري. وبدا يبان لو ريزو هيدروغرافيك. الوغ هنا راه كاين دو كالك، كاين ان كالك اللي فيه لا فوتو، ان كالك اللي فيه لو ام ان ا. Je vais cacher la photo. Tools, Control Center. هنا بحال c'est un éditeur de calque. هاد ليماج هي دي فوتو مونديال فوت ايماجي، غادي نكاشيها بقى لي غير لو ام ان تي. حتى هو نكاشيه. ابريوري غادي نخلي حتى نحط لا فوتو، علاش بور ديليميتي وصافي. دونك انا عندي الغرض انا الا درت هادي راه الا درت ان في جلوبال ان زوم ايتوندو، هادي ستون زون كبيره، ستون زون كبيره اللي غادي ندير عليها. دونك واد ملويه راه جاي راه يكب في البحر، ملويه راه جاي من جبال الاطلس كيكب في البحر. اللي كانوا نسولو على السد، نشوف واش هنا راه واش كاين واش راه كاين هنا. سيد مجرح حمادي وسيد محمد الخامس غادي تكون لا كونيكسيون، سا فاسيليت لو طرافاي. دونك ما تكونش لا كونيكسيون صعيب تشيفري لي زون. واخا ميهمش نعرفو شكون هذا.
عندنا واحد لي بلاطو. Lancer dans l'enregistrement. دونك il faut se connecter باش يعني باش نحيدو هاد الشك هذا. خصك الا بغيتو تخدمو على اون زون محدده، اون زون غير هذه il faut se connecter. واخا الوغ اون انتيري حنايا باش نعرفو هاد لي باسين فيرسون كي ديفيرس سير هاد لا بلان، نعرفوهم بهم لي كاركتيرستيك جيومتريك ديالهم. الوغ هاد لوتي هذا باش تليميتي لا زون فين بغيت تكونستروي لي باسين فيرسون ديالك. حنا بغينا نعرفو هاد لي بلاطو شحال كيديفيرسيو على هاد لا بلان. دونك جو ليميت لا زون. ونعطي سمية لهاد لا زون. خدمتو بها اون ستاج، يعني داك البيرو ديتيد عندو الليسونس ديالو. مزيان، تعلمتو ولا مزيان شويه تعلمتو. دونك هنا نعطي انو هادو سميتهم لي بلاطو دو ولاد منصور. هاي نديرها ولاد منصور. سي بون. هادي هي لا ديسكريبسيون اللي غادي نعطيها سي تو. دونك هادي هي لا زون كونسيرني بهاد لي كالكول هادو. واخا. Alors dans un deuxième temps, هاد لا فوتو كونترول سنتر. هاد لا فوتو غادي نديزاكتيفيها باش نخدم غير على لو ام ان تي. فوالا. دونك جو سيليكسيون لا زون. سيليكسيوني خص هذا يكون اكتيفي هاد لوتي. جو سيليكسيون هاد لا زون. في لي زاناليز غادي نقول جلوبال مابور، نقولو باش يجينيري لي باسين فيرسون. وترشيد هما لي باسين فيرسون. الوغ هاد لي باسين فيرسون ا كال اشيل. غادي نقول واحد لي باسين فيرسون ما يزيدوش على 10 هكتار. باسين فيرسون ستادير دي سو باسين، ولكن من بعد غادي ننظم دي باسين كبار ما يزيدوش على هاد لي 10 هكتار. ولكن كلوب ديك لير سيليكسيوني قطع، نقول له قطع على حساب داك لير سيليكسيوني هادو خص يكون، سينو غادي يمشي يدير لك واحد لا زون كبيره. دونك هنا كنحدد المساحه كبر المساحه، كنقول له يقطع على حسابها. اوكي. فوالا. هو دار لي دي سو باسين على حساب، دار لي حتى لو ريزو هيدروغرافيك.
Donc, les bassins qui se trouvent dans le même trajet du réseau hydrographique, je vais les considérer comme un bassin, un seul bassin. C'est un qui a plusieurs sous-bassins, normalement. Qui ont un même exitoire, convergent vers le même exitoire. Donc c'est un seul bassin. غادي نديليميتيهم على هذا الحساب هذا. هذا غادي نولي نكونسترويه. دونك نتبع حتى لهنا. نسميه مثلا BV1 500 باش نبينو شويه هنا صدر غير تكولوريه في الانتيريور ديالو باش ديفيرونسيه كولوريه وتعطيه واحد لو تريغرا على برا باش يبان. دونك هنا جو كوش هاد لاكاز. هادي غادي تكولوريه لداخل وهادي غادي تعطيلو لونتوراج ديالو. دونك كولوري avec couleur solide يعني تكولوريه كومبليتمون. تختار ان كولور اورانج ونختارو لا كولور نوار نخليها في الكونتور نغلظوه شويه وصافي. هنا ما غاديش يبان حتى هو راه تحت كاين لورانج حنا نشوفوه ولكن ما غادي يبان حتى نديزاكتيفي هاد لي باسين فيرسون. لي باسين فيرسون لي سو باسين فيرسون من بعد غادي نديزاكتيفيهم. لو ريزو نديزاكتيفي غير لي باسين فيرسون نخلي لو ريزو هيدروغرافيك. فوالا بعد غادي يبقى يبان كلاري نت. بغيت باش تبيبليه شي حاجه في ان رابور بعد غادي يبان كلاري نت لي باسين فيرسون في الجداد اللي درتهم. مؤقتا غادي نخليهم نخدم ان اوتر باسين فيرسون. مثلا حتى هادو كاع يكونفيرج فير لو ميم اكزيتوار. de même façon. On transmet bébé 2 إلى قيس. نعطيه حتى هو une couleur. وهذا نعطيه حتى هو واحد بيكسل. Donc là, très en cours, en attendant que je désactive les sous-bassins. وندير واحد 3 ونريض. هو كاين 10 ديال لي باسين فيرسون. وندير واحد 3 ونريض. دونك هنا je limite aussi هاد le bassin versant هنايا. PV3.
ضروري تكون هاد السوليد باش يعطي لا كولوراسيون. On change la coloration, la coloration تكون شوية claire. Il suffit d'élargir هاد. Donc supposons que je garde les bassins versants, je peux désactiver. Je désactive les bassins, les sous-bassins كاملين. Voilà, هذا 255 sous-bassins. ولكن qui converge vers des exutoires تبقى لي يلاه 10. وهاد المرحلة ضرورية ديال تجمعوا لي، تقدر ما تجمعهمش، ولكن في لي كالكول غادي يعطيك 250 ليست فيها ليست فيها 250 باسان فيرسون، سي ترو. فوالا. دونك لو ريزو هيدروغرافيك راه عندنا باين. La limite du bassin versant باينة. دونك خصني لي كالكول كونت les surfaces. Voilà, donc pour calculer, donc هادي غادي نريدها باش لا فيديو ما تبقاش.